السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. انت واحد من التلاميذ اللي كنت معنا هنا. التلاميذ هنا. واه. مولاي عبد الوهاب. واه. دخلت المؤسسة في 72. الله يبارك. يعني la classe تاعنا. الله يفرحها. هي بعد اكثر من 40 سنة تلاقينا. والحمد لله، الحمد لله بك يا ربي، ونشكركم على هذه المبادرة. ونترحموا على الاساتذة اللي ماتوا، ارواحنا ولدي، واللي راهم حيين ربي يطول لهم اعمارهم. وراك باغي تروح عند الشيبانيه درك؟ الشيبانيه باش نقوم بها. بارك الله فيك. واش راك دايرها؟ واش راك دايرها؟ البسس. قال نبسس، راني جبته من عند حبابي. خوتي وحبابي. الله يعطيك الصحة. الله يحفظك السي مولاي. لكم ان شاء الله. الله يعطيك الصحة السي مولاي. وغادي شوف السي مولاي، غادي نعاودوا هذه المبادرة ورواح مرحبا بك. الله يعطيك الصحة. شكرا. نتمنى ان شاء الله. شكرا، بارك الله فيك. تفضل اخويا. شكرا. شكرا. الله يستركم.